أصدقائي وصديقاتي، نهاركم سعيد. شايفين العمارة اللي قدامنا دي؟ العمارة دي مبنية بدون أساسات. أيوة، بدون أساسات، وبقالها حوالي 115 سنة، وتعيش كمان أكتر من 100 سنة. تعال نعرف حكايتها، هي ليه اتبنت من غير أساسات. العمارة دي موجودة في شارع فؤاد مع تقاطع شارع البطلسة. يعني شارع البطلسة ده اللي قدامنا اللي رايحة فيه العربية، ده شارع البطلسة في الحي اللاتيني، والشارع اللي في الوش ده هو شارع فؤاد اللي جاية منه العربيات. الحكاية من البداية كانت في قطعة أرض كبيرة جدا واخدة 4 شوارع: شارع البطلسة، وشارع بني العباسي، وشارع نوح أفندي، وكمان شارع تقاطع فؤاد. الأرض دي كلها كانت ملك خواجة اسمه سيلفاجو. الخواجة سيلفاجو أخد جزء كبير قوي من الأرض وبنى عليه السرايا بتاعته. على فكرة ده شارع فؤاد، بنى السرايا بتاعته اللي هي حاليا المركز الثقافي الروسي، وباقي الأرض باعها لمجموعة خواجات. قطعة الأرض دي اللي هي ناصية شارع فؤاد مع شارع البطلسة، العمارتين دول تحديدا أخدهم الأول الخواجة شيكوريل، دي كانت قطعة أرض، وبعدين باعها للبارون منشا. البارون منشا لما جه يبني العمارتين طبعا جاب مهندس، ولما جم يحفروا أساسات العمارة فجأة يطلع صهريج مية تحت الأرض من صهاريج المية أيام البطلسة. طبعا كلنا عارفين إن اسكندرية كانت فيها صهاريج مية كتيرة قوي، وتحديدا في شارع فؤاد في صهاريج مية كتير، وفي منطقة الشلالات، ولحد دلوقتي على فكرة موجودة. والصهريج اللي هم اكتشفوه تحت العمارة أو لما جم يحفروا أساسات العمارة كان اسمه صهريج صفوان. طيب نعمل إيه؟ نهد الأثر ده ولا نبني العمارتين ولا إيه؟ البارون منشا طبعا رفض، وكمان المهندس رفض إن هم يهدوا الصهريج. وهو الصهريج ده كان متكون من دورين وقائم على عواميد رخامية، وقرروا إن هم يبنوا العمارتين فوق الصهريج اللي هم اكتشفوه. والمهندس استطاع بعد عمل الحسابات الإنشائية وتوزيع الأحمال بتوع العمارتين على الصهريج، وبنوا العمارتين على الصهريج كده بدون أساس خالص، وتركوا هنا مدخل الصهريج في ممر بين العمارتين، لأن اللي كان عايز ينزل الصهريج كان بيدخل، كان مفتوح هنا باب بينزل تحت على الصهريج، كان بين العمارتين الاتنين. وعايزة أقول لكم حاجة كمان، في الحرب العالمية الأولى والتانية بلدية اسكندرية حولت الصهريج ده لمخبأ لأهالي الحي اللاتيني. وفي عام سنة 1956 تم إغلاق المدخل ده والصهريج نهائي، يعني قفلوه خالص في عام 56. بس عايزة أقول لكم كمان معلومة، يعني الصهريج اللي اتقفل كان بين العمارتين، لكن كان في مدخل تاني على شارع فؤاد مع تقاطع البطلسة اتقفل سنة 1990، يعني اتقفل في التسعينات. لكن البارون منشا باع العمارتين في عام 1917، باعهم لعيلة فرنسية اسمها عائلة توريل. عائلة توريل دي اشترت العمارتين وتسموا العمارتين باسم توريل على اسم العيلة الفرنسية. عائلة توريل دي من أكبر تجار القطن في بورصة مينا البصل، وأيضا عندهم كمان أكبر شركات عقارية والأراضي. وأشهر ما قاموا ببنائه هو حي توريل في المنصورة، حي كبير جدا باسم توريل في المنصورة، وعندهم كمان أراضي في محرم بيه وفي أماكن كتيرة في اسكندرية. عايزة أقول كمان أن العمارتين اتباعوا للمرة التانية لمصري اللي هو اسمه فؤاد جرجس إبراهيم، وهي حاليا
باسم عمارة توريل، لكن اتباعت لواحد مصري. طبعا العمارة جميلة جدا. ده مدخل العمارة. الحقيقة التصميم بتاع العمارة حلو جدا. يعني أنا يعز عليا إن أنا أقول الكلام ده، إن أي تصميم عمارة والعمارات المشهورة في اسكندرية وبجمالها، المصممين مش مصريين، هم يا طلاينة يا فرنساويين أو يونانيين. كل العماير المميزة في اسكندرية اللي في شارع فؤاد تحديدا مش عاملها مصريين. العمارة مكونة من 4 أدوار. الدور الأولاني كله شركة، وكمان فيها جاليري. ومن قاطني العمارة الدكتور يسري حتاتة، دكتور عيون، والعيادة بتاعته موجودة في منطقة كيلوباترا حمامات على الترام. وهو يمكن ساكن من سنة 1950 وهو في العمارة دي. طبعا كلنا شايفين العمارة ما شاء الله تبارك الله بقالها 115 سنة وهي بدون أساسات. طبعا لو في حاجة اتعملت كده في زماننا دلوقتي يعني نقول ايه، ما علينا. اسكندرية فيها عظمة كتير، واللي يحب يجي يشوف العمارة تقاطع شارع فؤاد مع شارع البطالسة. وأنا بشكركم جدا جدا، وإلى اللقاء في حلقة جديدة ومكان جديد.